الاسم ديالك الاول. أسامة البوغانمي. الحمد لله، اليوم مباراة كنا نعرفوها باش تكون مباراة piège شوية، خاطر ماك تعرف ديما فريق الحمامات ملي في تونس معنا ديما بالنسبة لهم هما un grand match contre l'Espérance، معناها يحبوا يظهروا، يحبوا يعملوا مباراة كبيرة. نحب نشكر فريق الحمامات على المردود اللي قدمه وعلى تشريفه لجمعية الحمامات ولتونس بوصوله لدور نصف النهائي. الحمد لله، اليوم انتصرنا بقل تعب، بقل énergie، هذا باش يخلينا ان شاء الله نكونوا حاضرين ان شاء الله 100% للدور النهائي. بالنسبة لي انا صحيح الحمد لله في الشوط الثاني وصلوا لي اكثر كور، عاونت صحابي، j'ai fait 100% الحمد لله. ما كانتش معناها بالسهل، اللي تعرف ديما les matchs qui se suivent تلقى روحك ديما fatigué وتلقى روحك ديما معناها في الجو تاع chaque jour match، chaque jour match، donc c'est pas facile باش كل يوم تعاود تخلي ديما ال concentration هما في l'optimal. الحمد لله، احنا اليوم groupe ولينا solidaire برشا، ولينا groupe conscient بال les moments نتاع les moments difficiles اللي في les matchs. الحمد لله، اليوم on a su gérer الماتش نتاعنا والحمد لله انتصرنا. بقى توا ان شاء الله دور نهائي من اللي كنا معنا نستناو فيه من جينا. انا نتمنى ان شاء الله يكون الزمالك الفريق اللي باش نقابلوه، رغم اللي نعرفوا هليوبوليس فريق محترم برشا، لكن نتمنى يكون مباراتنا مع الزمالك باذن الله باش هكاك تكون اعاده للسوبر الافريقي اللي شكوا فيه هما وقالوا الترجي فاز بفضل التحكيم، اللي كان اللي تابعوا المباراة راهو اللي الفارق كان 6 و7 اهداف. غلط من نحن خليناهم يرجعوا، peut-être كانوا في الماتش 6 بونتو، 7 بونتو، ما نتصورش باش يكونوا فما des déclarations هكاكا. لكن ان شاء الله اليوم انا نتمنى اللي يجينا الزمالك، ونحب نقول جمهور الترجي الرياضي التونسي راهو في تونس فما رجال، في الترجي فما رجال اللي باذن الله شرفت تونس وقاعدة تشرف في الترجي الرياضي التونسي. ماشي. الان بعد انتهاء هذه البطوله، استعداد الفريق لكاس العالم للانديه؟ ان شاء الله باش تكون عندنا تحضيرات كبيرة برشا مع الترجي الرياضي التونسي، باش نشاركوا في دورات دولية كبيرة في فرنسا، باش بحضور فرق كبيرة كيما ال PSG، كيما مونبولي، كيما سان رافائيل، معنا فرق في مستوى عالي. هذا باش يخلينا ان شاء الله نكونوا على اتم الاستعداد ان شاء الله لبطولة العالم للانديه. واحنا اليوم الترجي الرياضي التونسي تنجم تقول المنتخب التونسي تبارك الله وما شاء الله الجوارات الكل على احسن طراز. باذن الله باش نمشيو لل Coupe du monde des clubs، مش باش نحضروا باش نجوا نقولوا انا جينا تونس نمثلوا، بالعكس لا، باش نشرفوا كره اليد التونسية كيما المنتخب التونسي يشرف كره اليد التونسية في كل المحافل الدوليه. ان شاء الله باش نمشيو باسم الترجي الرياضي التونسي وباسم تونس، باش نوريو مستوى كبير، باش نوريو اللي فريق الترجي الرياضي التونسي من فريق عالمي، مش فريق نتاع افريقيا ونتاع تونس برك. ان شاء الله نمشيو ونقدموا مستوى طيب، وان شاء الله نشرفوا العرب ونشرفوا تونس ونشرفوا جماهير الترجي الرياضي التونسي الكبيره. عايشك، شكرا.